FM. الكلمة ليك. فنان شعبي ولد ريانا عمر سامحوني عمر بن رمضان. OK، الغلطة هذوما تاع عمر وعمر donc برشا. المهم ولد ريانا. ولد ريانا donc عمر. ورد ريانا. ورد ريانا. به donc عمر، اللي باش نحكيو على جديدك. normalement انت بحذانا اليوم عندك برشا جديد باش تحكي لنا عليه donc. جديدي غنية جديده، غنية مزيانه برشا، نقول لك شكرت العروسه. ما يسالش. غنية مزيانه برشا اسمها عينيا. تقول: عيني روحي وعقلي وكل ما فيا، وهي الشمس عند غروبها العشية. نهواها والروح سكنت عندها وبحذاها، وهواها كيف النسيم اللي يهب عليا. هي من كلمات الشاعر الممتاز برشا محمد مجدي عباس، وألحان الشاعر والملحن الكبير محمد رمزي رحال المقيم بباريس، وتوزيع واستديو الفنان الكبير محمد الجريتلي. ونحب نقول زاد entre guillemets هي إنتاج عمر برمضان وإنتاج خويا وصديقي وحبيبي عماد الزواري، نوجه له تحية كبيرة برشا. باهي، عندنا حاجة جديدة ليك، باش نحكيو مع منتج اللي ساهم برشا برشا في نجاحك. معناها ثم شكون ساهم في نجاحك، المنتج هذا. تاخذوا تو بالتليفون. تاخذوا بالتليفون، قال معناها كان مش انا ما يوصلش. شنو؟ هو قال. هو قال كان مش من انت، كان مش منه هو، راهو عمر بن رمضان ما يوصلش للي هو فيه تو. قول الو. الو. الو، عالسلامة. مرحبا. عايشك. عرفتي شكون؟ انا من المعجبات نتاعك. مرحبا بيك. يعيشك. مرحبا، يعيشك. يعيشك. شنو يعجبك في عمر؟ يعجبني فيه حنيته، ويعجبني فيه متربي برشا، وصوته لو كان مش امي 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 معي امي حبوبه. شغالك في المفاجاة؟ لاباس، الله يهديك والله الله. باش ما تقول لي هي ساهمت في نجاحك توا؟ حياتي ونجاحي ودنيتي والعالم ومستقبلي ودنيتي في الدنيا وفي الاخرة هي امي. باهيش. مرحبا مدام حبيبه. يا بابا. شنو احوالك؟ عايش ولدي، ربي يبارك لك. يعيشك يعيشك. شو عامل فيك عمر؟ لا عمر باهي برشا ومتربي وعاقل، وربي ان شاء الله يعطيه اللي في قلبه ان شاء الله. شنو تحب تقول له هاو في المباشر؟ نقول له ان شاء الله ديما في العلالي ان شاء الله، ربي يبلغ له في باله ان شاء الله. يعيشك ان شاء الله. يعيشك. كلمة عمر، الدموع ما تصوروش راهو العباد اللي تسمع فينا، وكان تشوف يا مدام حبيبه، كان تشوف دموع عمر. والله هذا مش تبكيني بالحق. ما عادش ينجم عمر، ما عادش ينجم. هذا مش تبكيني بالرسمي، انا نقول له ان شاء الله ربي يهديك، ان شاء الله ربي يعطيك ما تتمنى في قلبك، وان شاء الله الريق ديما الفوق ان شاء الله يا رب. يعيشك يعيشك يا مدام حبيبي، يعيشك يا رب ان شاء الله. بعد عليه ولاد الحرام بنات الحرام جا حي لنا. هاو بحذانا عمر، هاو بحذانا في امان بحذانا. يعيشك يا مدام حبيبي على التليفون نتاعك، يعيشك، بارك الله فيك. الله يخليك. يعيشك. donc عمر. عمر الله يسامحك. هذه كانت مفاجأة منا نحن اللي كنتي نعرفوا العلاقة الكبيرة والمحبة الكبيرة، وكيفاش هي معناتها الوالدة اللي هي حاجة كبيرة بالنسبة لك أنت. ما يعجبكش. ربي يفضل الأمهات الكل اللي يسمعوا فينا. أمين يا ربي. هذيك أغلى حاجة عطاها لي ربي سبحانه، ما نكذبش عليك. والنجاح اللي وصل له عمر بن رمضان، ماك تعرف ما نسميش نجاح، اما باللي حتى نوصل حتى النهار اخر نوصل حتى العالمية، ديما النجاح الاولاني ديما بامي، برضايه والدي. ونعرفوا اللي انت عندك غنايه على الام. اي نعم، عندي غنايه تقول. خلينا نسمعوا شوية. اي نسمعوا، مساج. نسمعوا شوية عمر بن رمضان. Cap FM. الكلمة ليك.